إلى حلول توافقية، فإلى علاج الوضع المتأزم والعودة إلى المسار الديمقراطي. ولكن للأسف لم تنجح المحاولات في سد الفجوات، وأنا أقول أنه حان الوقت لإنهاء العنف والدخول في عملية شاملة تشاورية. فلذلك بدرنا كبعثة دولية كيونيتامس، ودعونا الفاعلين الحكومية وغير حكومية، بما في ذلك الأحزاب السياسية والحركات المسلحة والمجتمع المدني والجماعات النسائية ولجان المقاومة، دعاناهم ودعونا هذه المشاورات بشكل منفرد للبداية على الأقل، ونتوقع أن يكون للنساء والشباب دور بارز في هذه العملية، مش فقط لما ندعو مجموعة نسائية مثلا أو مجموعة شباب أو لجنة مقاومة، ولكن كمان في داخل وفود الأحزاب والحركات، فالنساء والشباب يجب أن يلعبوا الدور المناسب له. فنعرف أنه دور النساء ودور الشباب سيكون حاسم وحاسم أكثر بالمستقبل القريب. في المرحلة الأولية للمشاورات التي دعانا إليها ستتشاور بعثة يونيتامس بشكل فردي مع الفاعلين السودانيين. طبعا كان هناك من يسأل هل تفرض علينا أن نأتي بطاولة واحدة مع من لا نريد أن نأتي معه؟ فلا أبدا، يعني ما نفرض طاولة واحدة على حدا، سنتشاور، سنستشير المجموعات المختلفة بشكل انفرادي أو فردي، فسنسعى من خلال هذه الأسلوب للحصول على آراء خاصة بشأن القضايا والأجندة ذات أولية، فنريد أن نعرف منهم، فسألناهم أن نقدم رؤاهم المختلفة للمضي قدما وللقضايا الأولية. فستشكل هذه المشاورات أو استشارات الفردية الأجندة لمحادثات غير مباشرة التي سأجريها أنا، فسأجريها مع فريقي من اليونيتامس مع جميع الأطراف. فمن المهم بالنسبة لي أن أؤكد، خاصة بعد صدور بعض الأخبار الغير صحيحة اليوم، من المهم بالنسبة لي أن أؤكد أن الأمم المتحدة لن تأتي بأي مشروع أو مسودة أو رؤية للحل، وحتى لن نأتي باقتراح لمضمون الأمور الرئيسية المختلفة عليها، ولن نتبنى مشروع لأي جانب. هذه كلها أمور سودانية، فالسودانيين والسودانيات لازم أن تتفق. إحنا نقدم عملية، إحنا نقدم مشاورات، ولكن لن نقدم مشروع مسبق السنة. كان هناك أخبار اليوم في إحدى الصحف السودانية وبعثة بالسكاي نيوز كمان أنه اليونيتامس ستجي بمسودة 4 نقاط إلى آخره، فأستطيع أن أؤكد لكم أنه هذه الأخبار لا أساس لها. سنبدأ هذه العملية، عملية الاستشارات والمشاورات، بالاستماع إلى جميع الفاعلين، فوضع آرائهم في الاعتبار
لتحديد أين يمكن أن يبدأ التوافق في الآراء. فخليني أختم وأقول أننا سمعنا نداء السودانيين والسودانيات، سمعنا نداء الرجال والنساء والشباب السودانيين والسودانيات لتحقيق الحكم الديمقراطي المدني. وأنا أؤكد من هذه المنصة التزامنا الكامل بدعم تحقيق هذه التطلعات. هذا مضمون قرار تفويضنا قرار 2524 من سنة 2020. فنؤكد التزامنا بأن نساعد قدر الإمكان لبناء مستقبل في حرية وسلام وعدالة. فأعتقد أنه إذا نبدأ بمشاورات فقد نساهم في هذه المستقبل. وشكرا لكم. فعندنا شوي وقت لأسئلة وأجوبة إن شاء الله. فأعطي التشار يعني الكرسي فيما نقول هيك للسبوكس بيرسون تبعنا لأخونا وزميلنا فادي القاضي. فادي over to you. يعني أسعد الله مساءكم ونهاركم مرة أخرى. لكي لا أطيل الوقت، أعتقد أنه المجال مفتوح الآن لمزيد من الأسئلة من الزملاء والزميلات الصحفيين. آمل أن نتمكن من الإجابة عليها جميعا في إطار الوقت المسموح لحضرة الممثل الخاص الأمين العام. بس أنا رجائي الوحيد أنه لما تطلبوا السؤال بس تقديم الجهة اللي نعمل معها الاسم للتعارف، يعني ليس أكثر من ذلك. وتفضلوا. ست هي، خلينا نبدأ من عند الأستاذ لقمان أحمد، الهيئة العامة للإذاعة والتلفزيون. شكرا السيد فولكر على إتاحة هذا الوقت. أريد إن جاز لك أن تؤكد لنا بعض النقاط. هل دوركم مسهلون فقط، لكم فقط كمسهلين؟ ما مدى تأييد رئيس مجلس السيادة الفريق عبد الفتاح البرهان لهذه المساعي بعد انتهاء المشاورات الأولية؟ ما هي المرحلة المقبلة؟ وأخيرا دور المجموعة الرباعية، الولايات المتحدة الأمريكية، بريطانيا، المملكة العربية السعودية، الإمارات، الاتحاد الأوروبي في دعم هذه المبادرة. شكرا. هي تاخذي عندك الأستاذ. يعني ناخذ الجهة هذيك وبنرجع هون. سامحونا. شكرا جزيلا. انا عثمان من BBC. لدي سؤال واحد يتعلق يعني رفض بعض المكونات الحزبيه والسياسيه للمبادره التي طرحت قبل يومين، وخاصه تجمع المهنيين السودانيين ورجال المقاومه الذي عرض صراحه رفضها لهذه المشاورات التي قالت انها لا يمكن ان تجلس مع العسكريين في طاوله واحده، او حتى أساسيا أنه لا وجود العساكر في أي حكومة قادمة أو أي فترة انتقالية. ماذا تقول على هذا؟ خلينا ناخذ آخر سؤال من الناحية وبعدين نترك المجال للسيد بيرتيس للإجابة وننتقل بعد ذلك إلى الزميلات والزملاء. تفضل. شكرا سيد فولكر. من معي في السودان جاء في معرض حديثكم أنكم ستجرون مشاورات فردية ويسمى يتم تحليل نتائج هذه المشاورات، يتم تشاور على صعيد البعثة. ألا ترى أن هذه العملية عملية طويلة، والآن الأزمة السودانية تستدعي كل يوم الشعب السوداني ينتظر حل قريب، ولا سيما أن الفترة الانتقالية حتى يعني الآلية محددة بوقت قصير. طيب، شكرا أستاذ لقمان. احنا بالحقيقة ميسرين ومسهلين. احنا قدمنا مشروع، وهذا المشروع اللي نقدمه هو مشروع تسهيل مشاورات بين السودانيين والسودانيات والأطراف السودانية عن طريقنا. يعني هي طبعا مشاورات غير مباشرة، هي غير مباشرة. فلذلك احنا جئنا ونقول نريد أن نستشيركم، نريد أن نرى منكم، يعني من كل الأطراف اللي دعونا،
نريد أن نعرف منكم شو هي رؤيتكم للمستقبل المتوسط الأمد، يعني المرحلة الانتقالية وما تبقى من المرحلة الانتقالية. البعض يرفضون أن يسميها مرحلة انتقالية، لا مهم يعني للسنة سنتين القادمين. فنريد أن نعرف منكم ما هي الأوليات إذا أو لو جلسنا على طاولة واحدة في مستقبل قريب وبعيد. بالتأكيد يعني في تقريبا 1000 مشكلة ومشكلة يعني في السودان، يعني لازم أو نستطيع أن نناقش عنها، ولكن مش كل المشاكل لازم أن ينحل أو أن تناقش في هذه المرحلة بالذات. ولذلك بدنا يعني من المشاركين أن يعرفوا منهم يعني برأيكم أنتم يعني شو هي الأولويات وشو هو رؤيتكم. فطبعا كتبنا رسائل لكل هالأطراف وقول يعني بدنا رؤيتكم بدنا منكم الأولويات. فقط يعني إذا الأمور تمشي بشكل جيد فقد نصل إلى توافق على بعض النقاط، فقد نصل إلى مرحلة نستطيع أن نقول هل ننتقل إلى المرحلة الثانية. فالطاولة المستديرة التي حكى عنها رئيس مجلس الوزراء لما استقال، فالطاولة المستديرة موجودة، فإحنا يعني نسهل فقط فنيا مثلا، وفي أشخاص سودانيين معروفين بديروا هذه الطاولة. يعني إذا مشى بهذا الاتجاه فأنا بقول أهلا وسهلا، فنرجع إلى الوراء ونقول يعني أي مساعدة تحتاج إليها. فهذا يعني أحسن حل. ما بعرف يعني احنا ما فيني انظر الى المستقبل يعني، فبس بنحاول يعني ان نتقدم الى هذا الاتجاه. فبطأت انه لأجاوب بشكل دقيق اننا سنظل مساهلين في كل هذه المرحلة وبالارجح بعدين كمان. انت سألتني عن رأي رئيس مجلس السيادة حول المشروع. أنا بعتقد لازم تسأله هو، أنا ما أجاوب للجنرال برهان أو لأي شخص ثاني، ولكن أنا أستطيع أن أقول أنه لا في اعتراض على هذه المبادرة من المؤسسة العسكرية أو المؤسسة الأمنية. هذا مهم. المؤسسة العسكرية أنا ما بحكي عن أشخاص، المؤسسة العسكرية هي موجودة، فهي كمان عندها آرائها ومصالحها إلى آخره، وما في اعتراض من جانب هذه المؤسسة. هل هناك دعم من دول العالم؟ نعم، يعني شفنا يعني حتى أول امبارح إجت بيانات من الولايات المتحدة والمملكة العربية السعودية، فالجامعة العربية، فغير دول الترويكا إلى آخره. فإحنا أكيد يعني بنحتاج إلى هكذا دعم، أو خلينا نقول السودان ومشاورات السودانيين تحتاج إلى دعم من دول العالم. فبكرة بعد بكرة سأعطي إحاطة جديدة لمجلس الأمن، فبعد تقريبا أسبوع سيكون هناك اجتماع لدول التي تسمي نفسها أصدقاء السودان، هي بأكثريتها الدول المانحة. فطبعا نتوقع وأنا متأكد أن هذه الدول ستعطي بدعم. هذا قد يكون أكثر من دعم سياسي، يعني قد يكون دور أكثر فعال لبعض هذه الدول، مثل ما كان بسابق لما مثلا إثيوبيا كانت أو الاتحاد الإفريقي يعني كانوا يلعبوا دور مهم في التوسط يعني من سنتين تقريبا في 2019. صح أنه يعني بعض الأطراف كانوا يرفضوا الدعوة قبل ما إجاء لهم أي دعوة، فهذا يطبق على حزبين لحد الآن، الحزب الNCP يعني المؤتمر الوطني وحزب الشيوعي. طبعا هم أحرار يعني،
يقبلوا ما يقبلوا أو يجيون دواء ويقبلوا أو لا يقبلوا أو لا يجيون دواء بشكل بدرجة أولى ويرفضوا أو يطلبوا، يعني هذا الأحزاب أحرار. فكل المجموعات الثانية يعني مجموعات المجتمع المدني مثلا كمان أحرار إذا بدهم يجوا أم لا. أنا بعتقد من ردود فعل اللي إجتنا أنه يعني بشكل عام الفاعلين والمجتمع بشكل عام يقول أنه يعني نحتاج إلى شوية أمل، نحتاج إلى خروج من الأزمة، ولذلك نرحب بالمبادرة حتى لو ما نعرف إذا المبادرة تصل إلى النتيجة المرغوبة، ولكن سنحاول أن نتعاطى مع هذه المبادرة. وصح أنه كان في جزء من ال SPA Professionals Association، مش كل أجزاء، يعني كان في جزء من ال Professionals Association كمان رفض الدواء قبل ما إجت لهم الدواء. فكان في بشكل خاص لجان المقاومة اللي قالت ولكن هذا ليس شيء جديد، احنا نرفض أن نقعد مع العسكر بطاولة واحدة، ولكن احنا ما ندعو لأن يقعدوا مع العسكر، ندعون أن يقعدوا معنا. فبالأرجح أو نعرف يعني من بعض ردود فعل، يعني طبعا في لجان مقاومة في كل البلاد، فنعرف أنه سيتعاطون مع هذه المبادرة. وكان منهم قال أنه إذا المسألة استشارات أو مشاورات مع الأمم المتحدة فلا عيب فيه يعني. فطبعا إحنا بنعرف أنه الشعارات الكبيرة الثلاث لاءات يعني لا تفاوض ولا شراكة ولا مساومة، يعني ما هذا يحكي عن الجلوس مع ما في لا للأمم المتحدة، يعني في أكيد يعني في ملاحظات على دورنا، يعني هذا طبيعي وهذا مشروع. فلكن أنا أتوقع أنه أكثر الناس اللي إحنا نعتقد أنه عندهم دور يعني في مستقبل هذا البلد سيقبلوا الدواء للحوار. عفوا أنا كنت أطيل شوي. Take it to your. Okay, the UN has condemned the killings, you mentioned that, unarmed civilians, but it is going on. What is the UN going to do if these killings continue? My second question is about the people who are behind the protests, the resistance committees. They did not only say they're not going to sit around the negotiation table with the military, they said they will not go into any negotiations before the military leave power. What is your response to that? Okay. هل سيلتقي الرئيس الأممي بهذه الأطراف كتوتر أو ككيانات؟ يعني هل يعتبر أنه سيلتقي بالميثاق الوطني للحرية والتغيير مثلا، أم أنهم أحزاب داخل هذا السؤال الأول. السؤال الثاني، ماذا بعد أن تتشاور مع هذه الأطراف؟ استمعت لرؤى هذه الأطراف والتي يبدو أنها معروفة أو تقال في وسائل الإعلام، ما هي الخطوة اللاحقة؟ هل ستقوم مثلا بتجميع هذه الآراء لصياغة شيء أو مبادرة جديدة للأطراف أم ماذا بالضبط؟ One more before I respond. شكرا للمسلم الكباشي قناة الجزيرة. السؤال الأول، هل ستؤثر هذه المبادرة في خطة الأمم المتحدة والسودان لإنهاء
فترة انتقالية في 2023 بانتخابات. والسؤال الثاني، هل تواصلتم مع المؤتمر الوطني أو هل ستتواصلون معه حول هذه المبادرة؟ شكرا جزيلا. Okay, let me try to respond. Thank you for the question. Well, I think what I can say is I do hope that these consultations can become something like a confidence-building measure and would help to at least reduce the violence, or would help the military and their opponents to start with some confidence building. Of course, I cannot promise. It would be unrealistic if I would promise that the talks or the consultations will lead to an end of people being killed in the street. But I would take your question sort of from the other end and say, should the fact that people are killed make us wait until the killing stops and then start with a process? Or is it not so that the fact that still people are killed makes it urgent to start as soon as possible with the talks? And we know from other processes in other countries, in other conflicts, that violence does not stop, when the talking begins, but you cannot wait with the talking until the violence stops. Yes, you rightly say that some people behind the protests, as you put it, said they will only engage in negotiations when or if the military has left. But we are not offering negotiations. We are offering consultations. Negotiations, direct or indirect, may come in a second phase. And that brings me to Lina's question, sort of what after the istisharat and the mushawarat? Well, ideally, yes. These mushawarat, these istisharat, these consultations should lead into negotiations at some point. But I cannot dictate that, and I will not dictate that. We will see whether indeed through these mushawarat we can reach some consensus on some important points. And sometimes it's even important to have consensus on what we don't agree upon and say these are the 5 points which really need to be worked out in working groups or in negotiations, and then we see whether people are prepared to negotiate and whether over these initial consultations some confidence has been built. I cannot guarantee that, but we do have the proposal. عندنا اقتراح رئيس مجلس الوزراء في طاولة مستديرة، فهو طبعا كما فهمته هو طبعا بفكر في طاولة مستديرة يشارك في كل الأطراف. فطبعا سنرى إذا إحنا سنستطيع أن نحول يعني مشاوراتنا يعني مبادرة رئيس مجلس الوزراء أو غير أطراف التي تريد أن تنظم مؤتمر أو لقاء كبير أو طاولة مستديرة إلى آخره. هل سنضع تحالفات أو أحزاب؟ الجواب هو 2، لأنه في أحزاب هم مع تحالف معين، ولكن بالحقيقة التحالفات هي كتير كيف أقول براغماتية أحيانا، يعني فالأحزاب كثيرا ما عندهم رؤى مختلفة شوي يعني من التحالف التي هم جزء منه، ولذلك بتأت يعني ليكون
يعني صريح معك مثلا، يعني أنه قوة حرية والتحرير هناك اللجنة المركزية، ولكن هناك كمان الأحزاب الفردية. في نفس الوقت نفس الشيء يطبق على ما يسمى التحالف الوطني أو المساك الوطني أو التحالف المساك الوطني. يعني في هناك تحالف، ولكن في كمان أحزاب وحركات عندهم رؤى فردية لها، ولذلك بعتقد أنه إحنا لازم نسمع الكل، يعني نسمع الأحزاب ونسمع التحالفات. أستاذ كباشي، أنت قلت أنه أنت حكيت عن خطة الأمم المتحدة لانتخابات في 2023، وهذا التعبير مش كتير دقيق. هناك وثيقة دستورية، والوثيقة الدستورية تقول أنه في نهاية المرحلة الانتقالية ستكون هناك انتخابات حرة ونزيهة إلى آخره. فإحنا ملتزمين بالوثيقة الدستورية أنه بنهاية بنهاية المرحلة الانتقالية ستكون هناك انتخابات. بعدين على السودانيين أن يتفقوا إذا كانت هذه انتخابات في 23 أو أول 24. فيعني احنا أحيانا يعني حكينا عن 23 و 24، يعني غيري حكوا عن هذه المواعيد. يعني أصلا الوثيقة الدستورية بعد تعديلها في سنة 2020 بعد الاتفاق على اتفاقية جوبا، طبعا صار في تمديد للمرحلة الانتقالية ليناير 2024. فإذا كان في اتفاق على المرحلة الانتقالية تمدد ليناير 2024، وفي اتفاق كمان على انتخابات في نهاية هذه المرحلة، فهذا يعني يناير 2024. إذا كان مفضل أو إذا كان جيد، وإذا كان سائد على الوضع، إذا صار في تمديد ثاني، فأنا قلت أنه بعتقد أنه هذا ليس جيدا، لأنه الانتقال لازم يكون انتقال ومش انتقال إلى الأبد. يعني فكل مرحلة انتقالية لازم أن تنتهي في فترة معينة، وأحسن شيء تنتهي في الفترة أو في الموعد الذي اتفق عليها. فلذلك عندنا وثيقة دستورية وعندنا مواعيد، ولكن إذا السودانيين مع بعضهم يتفقوا على أي موعد، يعني في 23 أو أي موعد في 24، يعني هذا قرار. إحنا فقط عندنا بالأرجح دور فني. فإحنا قلنا للمسؤولين أنه إذا فعلا بتكون انتخابات نزيهة حسب المعايير الدولية، فهذا يحتاج إلى وقت لتحضيرها. فهذا الوقت يعني اللازم لتحضير انتخابات على أساس معايير دولية لن يكون أقل من سنة ونص. فطبعا الاستنتاجات من هذا استنتاجات للفاعلين السودانيين. طيب، one more round. سؤال سألته، هل اتصلتم بالمؤتمر الوطني أم ستتصلون به؟ لا، بس هم اتصلوا فينا عن طريق الصحافة، فعملوا تصريح أنه يرفضوا، حزب عمل تصريح أنه يرفض هذه المبادرة. بعتقد أنه كان في شوية تناقضات بهذا التصريح، وقالوا أنه لازم يدعوا ولكن يرفضوا من البداية، ولكن بعتقد إذا هذا يرفض الدعوة من البداية يمكن ما في حاجة أن أدعوه. Reuters. Given the potential for endless negotiations in a situation or consultations in a situation of crisis, what's the time frame that you're looking at for these initial consultations? And the second question is Yunitams looking to conduct consultations and then whatever
second phase on its own, or are there any offers from any other parties or any other countries like the United States or Saudi Arabia or any other entities that can be anywhere else? Thank you. فكريا تنفيذ السودان للأنباء. الحقيقة بسأل يعني هل هنالك فترة زمنية محددة لهذه المشاورات؟ ثم أسأل إذا لم تنجح هذه المشاورات ما هي نظرة الأمم المتحدة لأمر السودان؟ نظرة الأمم المتحدة أمر السودان، الأزمة الحاصلة في السودان. Mr. Volker, People Morgan, Al Jazeera English. You said that the UN is committed to the Constitutional Declaration, but there are so many sides that believe the security organ is no longer committed to it, seeing as to how it suspended certain articles. When you talk about one-on-one dialogue, and when you're talking about trying to looking for an alternative to that Constitutional Declaration, or something that would be integrated into it to pave way for a government that is the government of consensus. Okay, thank you. Nafisa, you're always asking tricky questions. The time frame. The time frame is a tricky question because if I say I want to have it done by 3 weeks, I allow everybody who doesn't want an outcome to play on time and will say after 3 weeks, oh, you failed, and so the whole process is a failure. If I say I want to have it open-ended, people would say what it is good for because we need solutions soon. So I'm not going to answer your question except by saying it is tricky, we want to move quickly, and maybe it is my way of answering. We are starting this afternoon. We are starting this afternoon with the first group from civil society. We will have sort of every day a mix of stakeholders we are talking to. From all these sociological groups we are talking about, political movements, government, military civilian or militant civilian, when you speak of armed groups, civil society, political parties, etc. But we are not going to start with one political party. We're going to start with civil society, with lawyers, with professors, with women, inshallah. We still have to get the first group together. And then, I mean, we will feed in other participants. And we are trying to go fast, but not as fast that we would sort of fall from the ship. And time is precious. We know that there's a lot of pressure on the situation in Sudan, and on us also. There was a lot of pressure by our best friends to start speedily. I think rarely has a process been started so speedily as this one. But if it needs a week more or 2 weeks more to get to something like a document which shows where the consensus is and where the difference is, then I would rather take a week longer or 2 weeks longer than say, here I say Monday next week we have to stop, and if not, everything is failing. And I think our friend from Sudan News Agency first asked the same question about the time frame, and second, يعني شو رؤية الأمم المتحدة للأزمة في السودان. أنا بعتقد إنني جاوبت على هذا السؤال في المداخلة تبعي، أنه أول شيء يعني إحنا جئنا لهون في مرحلة يعني يمكن كان في أمل أكثر يعني للتقدم نحو السلم والعدالة والحرية والديمقراطية، ولكن جئنا رغم ذلك يعني بالتفويض من مجلس الأمن لمساعدة هذه العملية الصعبة. وطبعا احنا عرفنا أنه حتى بعد أو حتى مع كل الحماس للثورة 2018 2019 وكل النيات الطيبة من الناس اللي شكلوا حكومة، أنه هذا لن تكون رحلة سهلة، أن تكون هناك عقبات على الطريق. طبعا احنا ما عرفنا بالضبط يعني امتى بتجي هالعقبات وما هي العقبات.
فقد تكون هناك انقلاب أو ما انقلاب، لا ما عرفنا، أو صعوبات اقتصادية حالية. فلذلك حاولنا يعني أن نساعد على كل أبعاد. يعني إذا بدك منا، يعني ماني هون كمحلل، ولكن في شغلة مهمة كمان لما نحكي عن الصراع في خرطوم أو الاختلافات بين المكونات بخرطوم، ما فينا ننسى أن السودان أكبر بخرطوم بكتير، وفي ناس يموتوا بدارفور، وفي ناس يموتوا بكردفان تقريبا يوميا. وطبعا هذا ليس شيء منفصل، أو الشيئين مش منفصلين عن بعضهم البعض. الأزمة بعد 25 أكتوبر هون في خرطوم كمان تأثر على الفوضى في بعض المناطق الثانية وعدم الأمن، فتأثر على الوضع هناك. فلذلك إذا بدنا رؤية للسودان فلازم أن نقول أنه إحنا مش فقط كيونيتامس، إحنا هون لكل السودان. الفاعلين السودانيين كمان يجب عليهم أن يكونوا موجودين ويشتغلوا من أجل كل السودان، مش فقط للعاصمة أو لا منطقة معينة. فبدون علاج هذه العلاقة بين المناطق والعاصمة، أعتقد أنه السودان سيظل في أزمة معينة حتى إذا صار في هدوء في خرطوم. Now, Hiba, your question, I can hardly read my handwriting here. Yes, you said that there are sides, there are atraf who seem no longer to be committed to the constitutional document, and do we have a plan to redesign the constitutional document or amend it? Well, again, that's a question, or the same question in a different clothing, whether the United Nations is coming with a project or is coming with a draft. We are not. We are hearing out, we are consulting the different stakeholders on their view, including their view on the constitutional document, and whether it still is the basis for the next part of the transitional phase. And we have heard, of course, that some have said the transitional phase is over and the constitutional document is basically defunct. Let them tell us. Let them tell us what the alternatives are, or let them tell us whether they think the constitutional document is still the one document which probably needs amendments or probably needs needs some repair. I do think, I can say so much, that the constitutional document was a great achievement in 2019. But it's true that a constitutional document is also sort of a document which organizes or tries to give a form of structure to political struggles. It doesn't end the political struggle. It doesn't end competition between different components. And it certainly helped to make two components work together for a certain time who didn't in the beginning want to work together. So they did it for 2 years. We have hit a major roadblock, and now let's see whether we can get back on the road. Thank you very much. Do you have a time for last follow-up question? Okay, one last follow-up question. One last follow-up. Yes. Thank you, Mr. Fولker. I heard you mention the Prime Minister and this idea for a round table for everyone. Does he still have a role in what's going on now? Did you consult with him before you presented this initiative? I have consulted the Prime Minister since I'm here. I see no reason not to consult him anymore. He is a wise person. He is there. He said himself that he wants to participate
in any roundtable as a citizen. So he is a major resource for ideas, and of course I will continue to consult him. Thank you. شكرا جزيلا لكم. Thank you. All the best.